السلام عليكم، مرحبا بكم مع اريغو فلوج. ديما كما تنوعدكم ديما مع الجديد، مع فلوج جديد. اليوم جيناكم فيديو عن الطريقه ديال الحجز المبدئي لتذكره الطياره مع الخطوط المغربيه. كما الخطوط المغربيه راه عندك المود دو بايمون انك تقدر تخلص بار وفا كاش. بالنسبه انك اللي بغا يدير ريزيرفاسيون بار وفا كاش تجي هنا فوالا الالي روتور الفورماسيون تاع تعمرها الفورماسيون كوم اكزومبل. هو اكزومبل قدامكم. تجي هنا تديرها هي بايمون اون اسبيس ماشي وفا كاش. تدير غوشيرش فوالا الغوشيرش هو تعطيك الفول ديالك. تختاري نتا بغيتي الفول نتا راه تسيليكسيوني لو ديبار. هو تجي تسيليكسيوني الو هاد الفول هذا تقدر تسيليكسيوني مثلا لاغيفي او لاغيفي. فوالا تجي لهنا تدير كونتيني. هو التوتال ديال بايمون تدير كونتيني. يقدر هاد الفول انك تريزيرفيه لراسك بانه انت تقدر تمشي به. بغيتي تستافد من طريقه الحجز تمشي بها. انت بغيتي تريزيرفي شي نهار بغيتي تسافر هذا راه تقدر تسافر، ماشي انك غير باش تدفع به الفيزا ولا شي حاجه. راه تقدر انك نيت تريزيرفي من دارك وتمشي تخلص بار وفا كاش. تجي هنا تدير الفورماسيون ميسيو بالجيد هذا لو نوم ديالك. فوالا تتعمر لو نوم ديالك. تجي تدير الايميل ديالك. انا انا تيصيفطوا لك بار ايميل، تيصيفطوا لك هاي التليفون ديالك تدير الايميل ديالك، تيصيفطوا لك بار ايميل، تيصيفطوا لك الكود ديال بايمون باش تمشي تتخلص. تدير كونتيني. انك كيما قلت لك راه تقدر هاد الاستفاده انك تبقى تريزيرفي راسك نهار تكون باغي تسافر وما عندكش الوقت باش تمشي لاجونس. راه تمشي تريزيرفي من الدار وتمشي. فوالا انا دير كونتيني سي. كما تنوعدكم ديما ان شاء الله يكونوا لي فيديوهات جداد كل نهار. غادي تكون طريقه جديده. وعشركم مبروك ونتمنى لكم الخير ان شاء الله. فوالا البي ديالنا راه هو تدير باي باش يطلع لينا البي. تدير باي راه انت اون فوا تدير باي تكليكي عليه راه تيصيفطوه لك بار ايميل ديريكتومون للايميل ديالك باش تخرج داك الكود نتا تمشي تخلص فيه فوا كاش. فوالا هي الاوبتونير ان كونفيرماسيون. فوالا بغيتي تصيفطها بار ايميل ديالك هاي تقدر تصيفطها. بغيتي تامبريميها اون ديريكت راه تامبريميها اون ديريكت. فوالا البي ديالنا هو تقدر تامبريميه. كونيكسيون شويه عندي ثقيله باش غيطلع لكم البي تشوفوه. فوالا فوالا البي ها هو تقدر تامبريمي. فوالا ها هو البي ديالنا واجد جاهز. فوالا هما الفورماسيون هاهي شتي كازا باري كازا. الفورماسيون ديالك هي الايميل التليفون اللي تتعمر. فوالا البي هو. فوالا تنتمنى لكم الخير ان شاء الله. الله يسهل على الجميع ومرحبا بكم في لاشين ديالنا. وتنتمنى لكم انكم تابوناو وتشجعونا باش ديما نوجدوا لكم الجديد ان شاء الله. والله يسهل على الجميع. الله يعاونكم والسلام عليكم.